السلام عليكم ورحمة الله. واش الخوت، اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا في تمام الصحة والعافية. مرحبا بكم في هذا الفيديو. المهم اخوان، عندنا واحد البرومو. قبل ما نقول لكم هاد البرومو اللي غادي تكون ان شاء الله، ما تنساوش الصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الخوت، هاد البرومو غادي تكون في شهر 11، يعني تقريبا من اليوم ملي غادي تشوف هاد الفيديو حتى نهار 15 في شهر 11، عندنا في ال R 1000 وفي ال X 1000. هادي الخوت غنحيدو منها 550 درهم، وهادي غنحيدو منها 500 درهم. اللي مهتم الاخوان يتواصل معايا. السلعة راه كاينه لحد الساعه، هما الماطر راه كاينين هنايا. الخوت اللي غادي تخصو شي حاجة يتواصل معايا. الخوت، كيف ما قلت لكم، البرومو حد نهار 11، نهار 15 في شهر 11، في ال R 1000، ال X 1000. لحد الساعة جميع les couleurs راه كاينين عندنا موجودين. اللي خصاتو شي حاجة يتواصل مع اخوكم كازاوي مروكي. ها هو المعلم عادل، اللي كانت شي حاجة في ال réparation مرحبا مرحبا خويا عادل. ها انتم الخوت، الدراجة الشعبية رقم واحد في المغرب. L'option ديال ال signal مع الفيوز فيهم بجوج. المهم الاخوان، كيف ما سمعتوا، لا تخصو شي لعيبة يتواصل معنا، ما كاينش مشكل. المغرب كامل، الناس ديال كازا والناس اللي خارج كازا. وبالنسبة للناس اللي كيسولونا فين كنتواجدوا، شمن بلاصة في كازا، فحنا الاخوان كنتواجدوا في سيدي مومن، باب اناسي، قرب محطة ترامواي النسيم. هذا هو باب اناسي الاخوان، المحطة اللي قبل الاخرى، محطة النسيم. سميت المحل اخوت Moto Vlog. يكفي انك تدخل غير ل Google Maps، تكتب Moto Vlog، راه تعطيك ال position ديال المحل وتجيبك شي لعندنا. الخوت، جا حدانا هنايا واحد البوتيك ديال الحوايج وواحد droguerie عقاقير باب اناسي. واللي خصاتو شي حاجة يتواصل معنا الاخوان. وانا نقول لكم تهلاو في راسكم، نشوفوا ان شاء الله في فيديو الجاي. السلام عليكم.